أستاذ صنع الله، البعض شاف وبيشوف إن ده فيه محاولة تجيش الأطفال واستغلالهم. حضرتك شايف اللي حصل ده إزاي؟ أنا مزعوج إن أنا أشوف أطفال أبرياء صغيرين يعني يتعمل فيهم كده، يعني ده مش معقول يعني. مش يعني الدرجات يعني. إيه بضرب الحكومة. أنا بضرب في الداخلية، ببيع وفي نفس الوقت بضرب في الجيش. إبراهيم طفل آخر من أطفال الشوارع التي تعيش بالميدان، وأكد لي أنه يقوم برشق الجيش والشرطة بالحجارة لا طبعا، يعني امتهان لبراءتهم وامتهان للسن وامتهان للمشاعر الإنسانية العادية، يعني مش معقول يعني. فكرة الملابس العسكرية وحمل السلاح. أيوة، وحمل السلاح حضرتك كأديب وكروائي بتاع ومش عارف ايه. احنا كنا بنشوف ده في افريقيا في الحقيقه، في الدول اللي احنا يعني بننتقدها وبنهاجمها بشده. انتهاك حق الطفل بانه بيستخدم في هذه المشاهد. لا، ما يستغربش عليهم يعني. هل القوات المسلحه، هل المجلس العسكري بيوافق على استخدام الاطفال؟ أنا بس هضيف معلش من الناحية القانونية، يعني إنه في قانون رقم 126 ل 2008 من قانون العقوبات بيحظر كل مساس بحق الطفل في الحماية من الإتجار به أو الاستغلال الجنسي أو التجاري أو الاقتصادي. هنا يعني ممكن نقول تجاري واقتصادي معنوي طبعا، أو استخدامه في الأبحاث والتجارب العلمية، وبيكون للطفل الحق في توعيته وتمكينه من مجابهة هذه المخاطر. زينب بتطلع وتهتف وتعمل ثورجية فيها وحاجات بالشكل ده، بس انت فخورة بده؟ يعني سعيدة بيه؟ ليه؟ يعني عشان انا
انا مش عايزه المشير يبقى بيشتغل في حاجه مش ليه. طيب هو دلوقتي بيحكم علينا وانا مش عايزاه يحكم علينا. ما يحكمش علينا الا ربنا يا رب. وانت ايه رايك يا مريم؟ انا رايي ان المشير يشتغل شغلانته بس، يبقى في منصبه بس وما يتدخلش في الحكم. هو قال الحكم هيتسلم في مثلا في شهر كذا، يسلموه في شهر كذا، اما هيقعد يأجله ليه؟ طيب ما هو في تأكيدات لحد دلوقتي انه احنا ماشيين على الجدول 30 يونيو خلاص هيتسلم كله حكم مدني. يبقى عندنا دولة مدنية، مش كده يا زينب؟ دولة ايه؟ مدنية. يعني ايه بقى؟ مش عارفة. الشعار الاولاني يا زينب كان بيقول ايه الفيديو اللي احنا عرضناه من شوية ده؟ اللي من شوية ده دلوقتي حالا بيقول الشعب والجيش ايد واحدة. وايه رأيك بقى في المسألة دي؟ جميلة. جميلة؟ طيب والله انت اللي جميلة. حلوة الفيونكة دي، ماما اللي جايبها لك ولا انت اللي مختارها؟ ان انا بهتف ضد العسكر. ذكرى الثورة. وذكرى الثورة. كان ذكرى الثورة؟ الذكرى الأولى للثورة سنة من الثورة المصرية؟ طب خلينا قبل ما نكمل كلامنا نشوف المظاهرات اللي انتوا كنتوا بتقودوها ونرجع تاني. ايه ده؟ مين دول؟ مين دول؟ مش عارفاهم؟ لا. لا انت عايزه تسرحي بيا بقى. انت اللي بتقولي ارحل يعني امشي يا اللي ما بتفهمش. طيب يعني عاوزين اللي يزق على المجلس العسكري انه يسلم السلطه. طيب اسمح لي اسمعك واحد اعتقد ان هو تقريبا في سنك، واحد من اللي بيقودوا المظاهرات، ممكن نتفرج؟ شكرا. يسقط حكم العسكر. عسكر ليه؟ احنا السجن ولا ايه؟ نفسي ليه يا مشير؟ احنا واقفين في التحرير. نمشي ليه يا سلام؟ ده انت ولاك للنظام. والمحاكمة عسكرية. يلا عايزنا نقول اسفين. طب اسفين عليه والمين؟ ده انت ولاك للنظام. قالوا مجلسنا بيحمي الثورة. طبعتوها لمين وبكام؟ وانت معتصم هنا ومش هتمشي؟ حتى لو هموت يعني الواحد ممكن الموت موتة واحدة يعني. الشعب المصري ده أحلى حاجة فيه إنه ما يخافش من الموت. أنا عاوز أسأل سؤال، مين اللي كاتب الكلام ده؟ في الحقيقة إحنا مش عايزين لا نعرف اللي كاتبه ولا نعرف اللي ملحنه. كان في حد من الشؤون المعنوية في الجيش كان بيفتخر بانه بيكتب شعر يعني، وفي الغالب هو يعني لانه كلام يعني ملوش علاقه بالشعر يعني ولا بالفن يعني. ركزت على ايه بشكل اساسي؟ ركزت على العلم، واستفزني قوي الناس اللي
اللي هم كارهين الجيش اطفال. بعض الحركات اللي كانت بتنزل على المستوى المدارس الابتدائي والاعدادي، بعض الحركات بينزلوا الطالب ما بيبقاش عنده وعي، الصغير ده العيل الصغير ده. احنا مش لازم ننسى ان عدونا هو اسرائيل في شكل او باخر. فانا اما اربي اولادي على انه ما يبقاش يحب انه يبقى فرد من الجيش. لا دي المصيبه الاكبر ان اسرائيل نفسها هي بتعلم ولادها حب جيشها. إسرائيل منين لفرات منين لفرات حائرة إسرائيل منين لفرات. بعتذر لحضرتك احنا بدأنا اللقاء بهذه المشاهد وبهذه الأغنية، لكن كان يهمني أسمع رأي حضرتك فيها. هم كدابين. ما حدش اتكلم عن المجلس العسكري، احنا بنتكلم عن الجيش. صحيح احنا بنتكلم عن جيش مصر، جيش مصر اللي هو هيحمينا. يعني انا بستغرب جدا من بعض القنوات اللي هي مش عايزه تذيع الاغنيه لحد دلوقتي. انتوا انتمائكم لمين؟ انتوا مين وراكم؟ يعني في قنوات انا اديتها لجميع القنوات المصريه، مفيش قناه خاصه انا ما اديتهاش الاغنيه. هي في قنوات رفضت اذاعه الاغنيه ما ذاعوهاش لحد دلوقتي. ما انا ده اللي بستغربه. عشان كده احنا لما هم قالوا ايه الجيش حاجه والمؤسسه العسكريه، عملنا لهم اغنيه للجيش، ذيعوا بقى. مش هيذيعوا ليه؟ عشان هم كدابين، عشان هم كدابين، عشان هم كدابين.